السلام عليكم. مرحبا بكم في قناتكم لا كلاس دو مدام سعاد. دونك نكملوا توجور افيك لا ليكتور، القراءة، وهي الاساس في تعلم اي لغة، خاصة بالنسبة لتلاميذ السنة الثالثة اللي طالعين السنة الرابعة. ماذا بكم تركزوا لولادكم على القراءة والكتابة، لانهم هذيك هي لا باز. دونك توجور نكملوا مع القراءة باش نوجدوا ولادنا للسنة الرابعة، سورتو انهم ما كملوش البروغرام كامل. دونك في كل مرة نحط لكم مراجعة تاع الحروف المهمة وقراءة واحرف جديدة. دونك نتمنى لكم متابعة طيبة، واللي يعجبو الشرح وطريقة الشرح ما ينساش يحط جيم ويشترك في القناة، وشكرا مسبقا. دونك نبداو على بركة الله. بسم الله. دونك ابري ما كنا درنا ديجا لي فويال، اليوم راح نركزوا على لا فويال او، طريقة النطق تاعها في الكلمات. دونك كما راكم تشوفوا هنا عندنا لو او دون جو me se te le et de. Donc quand le e est à l'intérieur des mots كيكون le e في وسط الكلمة ولا في كلمة قصيرة، un petit mot, il se lit e. mais بصح ولكن كيعود في نهاية كلمة طويلة، يعني كلمة فيها أكثر من دو سيلاب، دو سيلاب ولا أكثر من دو سيلاب، ثم رايح لو او رايح يكون موي، راح يكون حرف صامت لا ينطق. دونك كيفاش راح نشرحوا هذه الطريقة؟ وقتاش نقراو لو او وقتاش ما نقراوهش؟ سهله خلاص. لو او نقراوه كيعود في وسط الكلمة، نقراوه في آخر الكلمات الصغيرة، يعني الكلمة ان بوتي مو سيتادير اون سيلاب، كلمة فيها اون سيلاب كيما كوم جو فيها اون سيلاب واحدة. راني نشوف حرفين بصح كي نسمع جو حرف واحد. دونك اون سيلاب واحدة. كتب عندي سيلاب واحدة لو او نقراه، بصح كيعود لو او في لافان تاع الكلمة والكلمة طويلة يعني ولا فيها أكثر من دو سيلاب، فيها حرفين أكثر من حرفين أو ثلاثة، ثم لو او ما يتنطقش ويتسمى اون لتر مويت. هي جينيرالمون حنا مولفين عن بالنا بلي لي كونسون هما لي مويت، و لو او سي اون فويال، مي لو او سي اون فويال اللي تقدر تكون مويت كي تعود في لافان تاع لو مو. دوك راح نشوفوا، راح نتفهموا اكثر في الشرح. دونك تبعوا معايا، طريقه سهله جدا. دونك يعود عندي لو او في اون سيلاب، كلمه صغيره ولا كلمه قصيره راح نقراها. نقول جو، داكوغ. كيعود عندي في كيف هنا كلمه فيها اون سول سيلاب، نقول me se te le de. D'accord, donc parce que c'est une syllabe صغيرة, c'est une petite syllabe, c'est un petit mot فيه une syllabe فقط. donc على بها نقرا لو او كيعود في وسط الكلمة. مثال هنا عندي une petite، هنا لو او راه في وسط الكلمة، قريتو قلت petite، هنا قلت une، قلت une، هنا شغل الان راهو في السكون. لو او هنا لا ينطق، وعلاه؟ باسكو الكلمة فيها دو سيلاب، حنا قلنا دو سيلاب او اكثر لو او ما يتقراش. دونك انا هنا عندي او لا سيلاب الاولى، ن لا سيلاب الثانيه. دونك اون هذا مو فيه دو سيلاب، لو او جا في الاخير لا ينطق.
كلمة فيها دو سيلاب لو او في الاخر لا ينطق. كون جات كلمة فيها سيلاب وحدة كيما في جو سيلاب وحدة لو او نقراوه. كي يعود في كلمة فيها دو سيلاب لو او لا يقرأ. دونك جيسبر تكونوا vous avez maîtrisé la règle. دونك القاعدة واش تقول لو او كي يعود في كلمة فيها سيلاب وحدة كيما جو، ولا في وسط الكلمة كيما هنا petite peu. j'ai prononcé le e، قريت le e. te كلمة فيها سيلاب وحدة، je كلمة فيها سيلاب وحدة. donc c'est pour ça j'ai lu le e قريتو e. هنا راهو في الأخير هذا e هذا e. هذا نقراه اللي راهو en rouge je le lis نقراه، اللي راهو en noir مسطر en noir مسطر باللون الأسود لا يقرأ. وعليه السبب وحيد أنه في كلمة فيها كيما هنا عندي petite سيلاب زوج ثلاثة، دونك عندي 3 سيلاب لو او راهو في الأخير. دونك هنا إلي muet يبقى صامت. نقول petite هنا تي شغل نحطلو سكون. دونك راح نديرو قراءة راح تلاحظوا، حاولوا تقراو معايا. une petite peu هنا قريتو petite vache هنا ش بقى في السكون لو او مادام راهو في الاخير، و vache فيها دو سيلاب دونك هنا لو او لا يقرأ. لو سيلاب وحده قريتو. renard هنا راهو في الوسط قريتو renard. je me سيلاب وحده قريتو me une seule syllabe قريتو. lave je me lave هنا باسكو عندي دو سيلاب lave دو سيلاب دونك هنا عليها ما قريتوش راهو ميوي ما قريتش ما قلتش لاف، حطيت السكون هنا في الفي. je te سيلاب وحده قريتو. je te dis je rame هنا فيها دو سيلاب غا و م. d'accord donc le e جا في الاخير في كلمه فيها دو سيلاب دونك لا يقرأ. il se سيلاب وحده قريتو. cache il se cache دونك تقولوا عليه مثلا في القسم بعض من الاساتذه يقراو لنا لو او يقولوا لنا 1 2، وعلى هذيك غير جوست باش للتقطيع باه نعرفوا لي فويال ونقدروا نقطعوا صحيح. بصح كي نقراو اون ليكتور كورونت ولا نقراو قراءه مسترسله لو او كيعود في اخر الكلمه لا يقرأ، غير لو كانت في كلمه فيها حرف واحد مسموع. زيدوا نقراو الجمل. غوني هاهو لو او في الوسط قريتو غ. غوني هنا بيان سور لو او كيعود فوق منو اكسون يعطيني اي. غوني فورا هاو لو او هنا قريتو باسكو راهو في الوسط. لو قريتو باسكو سيلاب وحده. مارشي هنا فوق منو اكسون لو او يرجع لي اي. دنيس هنا راه في الوسط قريتو ا. تونو هنا في الوسط كيف قريتو. لان لو سيلاب وحده نقراه. شيفال سيلاب راه في الوسط قريتو. مارش هنا مارش نقولش لو شيفال مارش نقول لو شيفال مارش. لو شيفال مارش حبس هنا لو او هذا مش راح يتقرا. اوكي. il va à l'écurie هنا راهو من ورا فويال اي وبعد او هنا لا يقرا كيعود ورا فويال ثاني. في الحاله هذه لو او الي muet. لو شيفال في الوسط قريتو سيلاب وحده قريتو. a vu des هنا كيعود مع الاس في كلمه قصيره في ان ارتيكل اللي تقرا اي. كاروت هنا ماهوش في اخر الكلمه وراه الاس بصح الاس تاع الجمع
هنا يتحسب راهو في اخر الكلمه. دونك هنا ما نقراش، نقرا تي في السكون كاروت. لو في كلمه فيها سيلاب واحده. بوتي في الوسط قريتو ب. غا باس هنا راهو في الاخير لا يقرا، الاس يبقى في السكون. لو سيلاب واحده قريتو او. لو شا لا فو. il a mis sa patte هنا راهو في الاخير نحبس في التي هنا. لو او لا يقرا. sur le في سيلاب واحده قريتو le dos du rat. دونيس بيان دوني كاين يقراوها دوني كاين يقراوها دونيس. لو او راهو في الوسط نقراه تاب. مش تاب تاب نحبس هنا باسكو راهو في اخر الكلمه. à la porte à la porte نحبس في السكون. توك توك. لو شا لو سيلاب وحده قريتو. لاش لاش الش في السكون. لو هنا نقرا باسكو سيلاب وحده. لو شا لاش لو غا منقولش لو شا لاش لو غا. هكاك شغل راح نعطل النطق تاعي ولا نعطل سريان الكلام تاعي. D'accord, donc c'est une affaire de prononciation et de prolongement des mots. شغل كي نركز على الاو يكون في اخر الكلمه راح نعطل الكلام. لو شا لاش لو غا. vous voyez راح نعطل الكلام. ما نقولش لو شا لاش لو غا. كي نقول لو شا لاش لو غا راح تكون القراءه تاعي مسترسله اكثر. d'accord. par contre لاحظوا مليح كي نقول لو شا لاش لو غا شغل راح نزيد نعطل في الكلام في الهضره تاعي وراح نرجعها اصعب. بصح كي نقول لو شا لاش لو غا لو شا لاش لو غا راح تكون القراءه تاعي مسترسله والكلمات تجي من وراء بعضها بلا ما كلمه تعطل الكلمه اللي وراها. زعما بيجي جيسبر كو تكونوا فهمتوا لي الفكره. نكملوا. لو غا لو سو كلمه قصيره بوتي مو اون سيلاب دونك نقرا se cache هنا ما نقراش. le petit mot bébé lave. il a un petit cube نحبس في البي. il a jeté يعني في الوسط نقراه. le كلمة قصيرة نقراه. cube نحبس في الب. je une syllabe. le une syllabe. ramasse نحبس هنا. d'accord. في الاخير دونك نحبس في الاس وندير السكون تاعي. دونك جيسبر كو تكونوا فهمتوا هذه الفكره تاع لو او وقتاش يكون وقتاش نقراوه وقتاش يكون ان او muet. à la prochaine vidéo inchallah et merci. N'oublie pas de laisser un j'aime.